رايح؟ بدي اروح لعند الكازيه بس يعبوا لي المي للسياره، فضت المي تبع المساحات. بشرفك، تعال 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 تعال، لا تفضحنا. لك تعال، انت شلون اخذت اجازه السواقه؟ شو عم تسوي هلا؟ شو ها؟ هنيال امك بيك، هنيال امك، تريد تروح تفضحنا. صدق ريم؟ لا كذب. والله ما بعرف كيف تعلمتي؟ شنو تعلمت انت؟ صحيح انا ما عندي اجازه سواقه، بس انا دارسه theory. يا ويلي، والله انك ما ادري خطيرة انت شلون يا ريم. اخذت اجازه السواقه وانت ما تعرف تعبي هاي، صدق كذب. بس ريم والله على العظيم فضحتنا قدام الاجانب. والله انك بنت العراق. لا، ايش عبالك؟ بس آه. تريد تروح تدبر. شو بتقولي لي؟ بس من هنا اقول لك انطيني فلوس، ما معي ما معي. بس هاي اشياء الكارت بفلوس عليها يسوي لك اياها، بس ما تعطي فلوس. اليوم عزيمتك حسابي كمان، اليوم احلى مشوار، رح اطعميكي والله أسبوع مشاوي. متمرض. حاعطيكي مشاوي اليوم إيه، على أسبوع هالانجاز. أضل متمرض لانه.